هذا اللاعب هو معجزة المغرب حاليا، الحاج نصير مزراوي. هذا اللاعب المغربي الظهير الايمن، لاعب المنتخب المغربي اللي داير ضجة كبيرة وكل شيء كيهضر عليه. دار بزاف ديال التجارب اللي زوينين، لعب الاياكس في الدوري البلجيكي، لعب البايرن ميونخ في الدوري الالماني، ودابا راه داير حاله في الدوري الانجليزي ومع الفريق ديالو مانشستر يونايتد. اللاعب اللي ترند حاليا في العالم، الاداء اللي كيقدم راه خيالي. لاعب ظهير ايسر او ايمن ما عندوش مشكل، لاعب صانع العاب حتى هي ما عندوش مشكل. مانشستر يونايتد شراوه من بايرن ميونخ باقل من 20 مليون يورو. الجماهير تصدموا منه، واش هذا لاعب ديال هذا الثمن؟ هذا اللاعب راه ربح كبير وهمزة كبيرة، وصل بهم الحال وقالوا انه افضل لاعب في الفريق، احسن لاعب في حضور لاعبين كبار اللي كيلعبوا معاه. المغرب عنده جوج افضل الاظهرة في العالم، واش الكراكه مستقبلا قادر يلقى حل باش نستافدوا منهم؟ والمنتخب المغربي.